اسمع ستيفن. وياك استاذ، قل لي. انا اعتمد عليك. ايه. وراح اكلفك بشغله لهذا ابو المحل ابو الموبايلات. راح اعطيك فلوس وتاخذ من عنده خمس موبايلات وتعطيه كراتين فارغة وتطبق له ويا الكراتين ذني الكيبلات. يقرن فلوس عندك هسه، ذني من الصفطن يقرن فلوس. ماشي، افتهمت، اعطيني الفلوس. وهاي الفلوس. يعني قصدك بس راح اراوي الفلوس؟ اها. من اراوي الفلوس ارجع ضمن ولا الفلوس ذني على ابو فلوس، نفس الخطة مالتنا. خوش حكي، ولا تخاف، احسب حسابك، شي يصير انا قدامك راح محل ذاك مو؟ ذاك موجود وراح اراقبك انا، اي واحد يتعرض لك انا فوقك. ماشي. السلام عليكم اخوي. حبيبي، وعليكم السلام. اخوي، اريد لي خمس موبايلات، ثلاث ايفون واثنين جالكسي. موجود قلبي. انا على باب الله. موجود، استريح. فلوسك جاهزة ان شاء الله؟ اخوي، فلوسي جاهزة وانا اشتغل بالمحافظات، وهاي الفلوس باوع، هاي الحساب مالته كله جاهز كامل، بس check الموبايلات وخلينا معلاق بدون زحمة عليك، لان شوي مستعجل انا. هسه خل احسبهم. قلب، حسابك 4 و150. ماشي اخويا، ماكو مشكله، هاي فلوسك جاهزه، بس خلينا بعلاقة بدون زحمة عليك. دقائق بس اخليك يعني بعلاقة قلبي. ماشي اخويا، براحتك. ماشي اخويا، هذا حسابك 4 و150 قلنا. هاي الخمس قطع. تفضل اخويا. حبيبي. هاي الموبايلات بعد وراك ان شاء الله. انا مشكور، رحم الله والديك. هلا بيك. والله قفصت عليه هذا، شلون زوج. شوف، والله العظيم عرفت، يعني انا انطيته كراتين وهو اعطاني كيبلات، طلع انغل من عندي، بس والله هلا طلعهم من عنده لو يطير. تاخر، وين صار ستيفن؟ ها استاذي. اهلا. لان الموبايلات وهذين الفلوس باوع، الفلوس كلها نرجعها. الزم هاي الفلوس، هاي الفلوس كلها استاذي. عافيه. وهاي الموبايلات باوع، تعال راويك اياهن. اعطيني إياها. قبصت عليها خمس موبايلات، هاي باوع، كلها ايفون وجالكسي. استاذي، ما لك دخل صدق. شنو هاي؟ يا لوتي. هاي كلها فارغة. الموبايل قدام راوني اياهن، بس ما صار ما مخليهن. هذا الظاهر ما حد يلعبه وما يوقع بالشبك، راح اطب له انا بنفسي وراح اشوف ايش راح اسوي بيه. شو راح اسوي بيه؟ شوف ايش راح اسوي. انتظرك هنا؟ تانين هنا، اذا ما زينت من الصفحة مو قبول. ماشي. هاي الفلوس اخذها الاستاذ وما لك دخل، انا راح خلي الفلوس عندي. حتى الفلوس ما احتاج، هلزم. راح انتظرك هنا اخو، ما تاخر علي. راح اسوي بيه سوايه ما حد مسويها. يلا ماشي.